السلام عليكم اخوان، تبارك الله عليكم، التحية والتقدير للمتابعين الاوفياء داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. عطونا les likes وال partage وحاولوا كيفاش تفاعلوا مع هذه القناة هذه باش الله وعسى انها تتحرك بسرعة باش ال message ديالنا يوصل. خو سميره، شوف انا غادي معاك دقه دقه غير باش نعطيك دروس في التربية ونعلمك ونوريك كيفاش كيكونوا الرجال. انت دير عليا فيديو، دير عليا live، تخرج تضرب في الاخوان، تدقدق عليا، تدقدق على حنان بانوراما، تدقدق على الاخت ديالك، ما كاينش غرام د المشكل. ولكن عاش من عرف قدره، ونخليو المتابعين يحكموا بيني وبينكم ويحكموا بيني وبين جميع اصحاب القنوات، باش تعرف انك انت غدار ديال الدار، وانك تحفر خواتاتك في الخفاء، وانك تبغي لهم الشر ماشي الخير. وبالاخص الاخت سميره. الوقيته اللي كانت دايرة الاخت سميره الصدقة وجمع الاخوان وجمع الخوت ديالها اللي واقفين في جنبها وكيتازروا معاها، عرفتي فين كنتي انت؟ كنتي مع الشنيتيكه، مع ديك الانسان اللي سبت لك الام ديالك. وعرفتي وبزاف الاخوان كيتسائلوا، دخلت بزاف ديال القنوات كنجبر نفس ال commentaire كيقولوا فين هو خو سميره، فين هو خو سميره، فين هو خو سميره، اكو جيتوها عندي وقلت لكم فين، واكو جيتوها عند ولد العسكري وسولتو على خو سميره فين هو. خو سميره راها عند ديك الانسان اللي كانت وحاشا واش تكون انسانه اللي كتسب له الام ديالو بالساحره والمشعوذه. عرفتوا فين كاين دابا؟ ايوا انتم عرفتوا فين كاين، ها انتم عرفتوا فين كاين هذا الانسان هذا اللي كيخلق فتنة ما بين المشاكل الاسرية. ونزيدكم واحد القضية، راه هو السبب المشاكل كاملة، وحتى المشاكل اللي وقعت لسميره مع المخسور راه هو السبب، حيت كان كيدخل الجلدة ما بين، كان كيدخل وسخ ما بين الجلدة والظفر، وكان كيدخل في شفقات اللي ماشي ديالو. قال لك اللي يدخل فيما لا يعني سيسمع ما لا يرضيه، بحكم ان الاخت ديالو كانت مرة كدور معاه، حيت كانت هي مسكينه وجاب لها الله انها حتى هو راه خوها ديال بصح، النهار اللي غادي طيح غادي تجبرو. صح ما عقلتش اخوتي العزاز، ما عقلش عليها، ما عقلش عليها. والان دابا اش كيدير؟ الان دابا كيزرع الفتنة، الان دابا كيزرع الفتنة ما بين الخوت، وكيحرض خوتو على سميره. علاش ما نعرف؟ قال لهم سعاد ما سعاد قدرت دوز بجغمه الماء، اما هي هذيك الغداره ما فهمتش، تقول خدت لك شي حاجة ولا سرقت لك ورثك ولا انا اللي عارفها. اش عارف عليها صاحبي؟ عرفتي علاش كندافع انا على الاخت سميره؟ ماشي جابك الله كندافع على الاخت سميره كانها راه كتخلصني في الشهر ولا كما كتقول نتايا كيدوروا معاك ولا مرايقي ولا كطبل ولا كتلحس كابا. انا ما كنلحس كابا حتى شي واحد، والحمد لله عندي متابعين ديالي كيعرفوني مزيان. انا راه ما عنديش مع الحزب كابا وما عنديش مع التطبير، اي واحد فيه كافي فيه défaut كنخرج نشرشمو، كنخرج نقولها نشهد شهادة الحق واخا تكون في اي واحد. تفهمنا؟ انا الاخت سميره التواصل هو الاخر ما عنديش معاها. باش نعرف واحد القضية، عرفتي علاش كندافع عليها؟ لان جبرت الاخ ديالها كيضرب فيها. باش نزيدك، باش نشلل لك المذبح مرة. انا الاولى ما كانتش جبرت الاخ ديالها، كنت نقول زعما راه مقيده براسها، ولكن باش جبرت الدقة كتجيها من اقرب الناس، الدقة كتجيها من القريب. بطبيعة الحال غادي نقول حق، نقول حقي، لان ما عزيزش ليا الشمايت اللي كيضربوا خواتاتهم. ونزيدك حاجة باش نختم هذا الفيديو، انا ما خصنيش نكون، ما خصنيش نطول بزاف. شوف، بغيتي تتعلم دخل الكومونتيرات ديالي، راه كاع ديك الكلام اللي غادي نقول لك غادي تجبر مكتوب في الكومونتيرات. صافي والله العظيم انا نشلل لك مذبح مرة ونختصر لك. دخل الكومونتيرات عندي وغادي تاخذ اعاده التربية، وغادي تاخذ درس، وغادي تاخذ درس في الاخوة. الكلام اللي غادي نقول لك غادي تسمعوا في التعاليق، حيت انا ملي كندخل نقرا التعاليق كتحبسوني اخوتي، ما كنبقى نصيب ما نقول، والله العظيم الا كتحبسوني صراحة. هيدا يكونوا ولاد الناس، وهيدا يكونوا المغاربة الحرار. والتحيه والتقدير جميع الاحبة، وشكرا لكم بزاف بزاف. كان معكم خوكم ولد عسكري، وكنتمنى لكم انكم تتفاعلوا مع هذا الفيديو، مع هذا الفيديو هذا، ومع هذه القناة اللي يلاه بدات. نتهلاو في راسكم، ونهاركم مبروك وساعة سعيدة. السلام عليكم.